زوم بالعربي. جعل كتاب سويغا عالم الرياضيات جون دي في حالة تشبه الجنون، حيث زعم هذا العالم أنه تكلم مع أحد الملائكة عن هذا الكتاب الذي يمتلك أكثر من 40,000 حرف في 200 صفحة. يقال إنهم عبارة عن تعويذات سحرية تابعة لنوع من السحر الأسود. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أصدقائي الأعزاء على قناتكم زوم بالعربي. إذا كنتم من عشاق الغموض والأسرار فأنتم في المكان الصحيح، فلا تترددوا أصدقائي في الاشتراك وتفعيل الجرس. كتاب سويغا، الكتاب الذي يقتل كل من يلمسه. كتاب سويغا هو كتاب أثار جنون الكثير من الباحثين خلال السنوات السابقة. يسمى أيضا بكتاب الداريا، والبعض أسموه كتاب الموت أو الكتاب الذي يقوم بقتل صاحبه دائما. يشير الكثير من الباحثين الذين اهتموا بدراسة الكتاب بأنه يحتوي على الكثير من الطلاسم، ومن يفك هذه الطلاسم يمكنه إلقاء تعويذات سحرية قوية جدا من السحر الأسود. الكتاب غير مفهوم، ولا يمكن تحديد تاريخ كتابته بالضبط أو الهدف الأساسي من كتابته أصلا، ولا من كتبه أو لمن كتب. كلها مجرد تكهنات وفرضيات يحاول الباحثون تقديمها لفك ألغاز هذا الكتاب. بدأت قصة كتاب سويغا في 10 من مارس من سنة 1552، حيث أجرى عالم الرياضيات جون دي كما ادعى محادثة مع ملاك، وباعتباره كان ملما بكل من العلم والسحر معا، فكانت حياة جون دي تمتد بين الخط الواقع والعالم الروحي. كان يمتلك مكتبة رهيبة جدا من الكتب في العلوم والسحر، ولكن ظل ما يؤرقه هو كتاب سويغا، والذي لم يستطع أن يفك شفراته. حروف هذا الكتاب منثورة عشوائيا، ولذلك كانت جون دي يعمل بلا كلل أو ملل في محاولة ترجمة هذه التعويذات أو معرفة معانيها. بعد وقت معين من هذه المحاولات لم يدرك إلا شيئا واحدا، وهو أن هذا الكتاب ليس بكتاب رياضي أو حسابي، بل هو كتاب يضم تعويذات سحرية. حيث وصل الأمر إلى أنه في يوم من الأيام زعم أنه تكلم مع ملاك يدعى أوريل. حينما سأل الملاك عن محتوى هذا الكتاب، أجابه الملاك بأن كتاب سويغا هو ملك لأول إنسان جاء على الأرض. وحينما سأل الملاك أن يترجم له محتوى الكتاب، أجابه الملاك قائلا بأن المسؤول عن الترجمة هو رئيس الملائكة. من المهم معرفة أن جون دي هو عالم فلك وتنجيم وجغرافيا بجانب الرياضيات أيضا، وكان شخصا مهما بين مستشاري الملكة إليزابيث الأولى ملكة إنجلترا، مما أعطى للكتاب أهمية كبيرة. ويظل اللغز قائما، ترى ما هو كتاب سويغا؟ يعتبره البعض عبارة عن بحث لاتيني برموز غير مفهومة ظهر في القرن السادس عشر مع عالم الرياضيات الشهير في لندن في ذلك الوقت جون دي. كانت هذه هي النسخة الوحيدة الموجودة والمعروفة للكتاب، يضم الكثير من الحروف والطلاسم الغير مفهومة، وآخر 36 صفحة فيها يقال بأنها تعويذات سحرية قوية جدا من السحر الأسود. وبعدما مات جون دي اختفى الكتاب ولم يظهر مرة أخرى لعدة قرون. وفي سنة 1994 ظهرت مخطوطتان، واحدة في لندن في المكتبة البريطانية، والأخرى في جامعة أكسفورد في مكتبة بولي. وحسب سير الأحداث فإن إحدى هاتين المخطوطتين كانت لجون دي، وبيعت في مزاد علني في سنة 1692. ترى ماذا يحتوي هذا الكتاب؟ يحتوي كتاب سويغا على أقل من 200 صفحة
تتكون غالبا من مصفوفات، سواء مصفوفات من الأرقام أو الحروف، يتكونون من حوالي 40,000 حرف. أغلب الكلام غير مفهوم ما عدا أجزاء من الجزء المكتوب باللاتينية، وهو يتحدث عن تعويذات سحرية لاستحضار شياطين أو ملائكة بحسب التعويذة. إلى اليوم من الصعب فهم المحتوى بشكل دقيق. باقي محتوى الكتاب من الرموز والطلاسم والرسومات والجداول الغريبة قد تبدو للوهلة الأولى مخصصة لأغراض السحر الأسود والشعوذة، وهناك من يعتبرها رسائل مشفرة من عالم التنجيم أو الفلك، وهو المجال الذي برع فيه جون دي. فالكثير من الباحثين يعتقدون بأن جون دي هو من كتب الكتاب بنفسه بطريقة مرموزة، حتى لا يمكن لأي شخص أن يفهم اكتشافاته بسهولة، وهو ما كان يفعله العديد من العلماء في عصره، إلى أنه ترك كتاب لا يمكن فك طلاسمه أبدا. هناك فروق صغيرة بين مخطوطتي الكتاب الموجودتين في المكتبة البريطانية ومكتبة بولي، ما يثير الجدل بين الباحثين حول حقيقة كاتب كتاب سويغا وما تعلمه العالم المرموق جون دي من الكتاب. تحتوي نسخة مكتبة بولي على 197 صفحة. القسم الأول يتكون من 95 صفحة بعنوان ليبر ألداريا، والثاني يتكون من 65 بعنوان ليبر رايدوروم، والثالث يتكون من صفحتين فقط ليبر ديسيموس، والقسم الأخير مكون من 18 صفحة ويحتوي على 36 جدول من الحروف المبعثرة، بالإضافة إلى 10 صفحات من أجزاء أصغر لا تحتوي على عناوين. أما نسخة المكتبة البريطانية فتحتوي على عدد أقل من الصفحات، وهو 147 صفحة فقط، وجزء ليبر راديوروم مكتوب في صفحتين فقط. أما الجداول تظهر بشكل أكثر على مدار 36 صفحة. ومن آراء بعض الباحثين أن هذه الجداول هي عبارة عن الرموز التي لم يتمكن جون دي من فك طلاسمها من كتاب سويغا الأصلي، وهذه المخطوطات هي عبارة عن ملاحظات جون دي نفسه أثناء دراسته للكتاب. أو الأجزاء ذات العناوين فهي عبارة عن تعليمات السحر والتعويذات وأسماء لبعض الملائكة التي تعرف عليهم جون دي، ومعلومات أخرى عن علم التنجيم والقمر والأبراج. لعنة كتاب سويغا. تشير بعض الأبحاث بأن امتلاك كتاب سويغا لفترة من الزمن كان سببا في موت مالكه، وبطريقة مريبة بسبب محاولاتهم لفك ألغازه أو استخدام سحره. من هذه القصص المفجعة تم تسمية الكتاب بالكتاب الذي يقتل صاحبه، ومن يمتلكه تصيبه لعنة الفشفوجة. اسم مضحك، أليس كذلك؟ ولكن بالرغم من ظرافة اسمها فهي لعنة من اللعنات الخطيرة التي يصعب فكها، وتميت من يصاب بها بعد ساعتين فقط من قراءة الكتاب بالكامل، ولم ينج منها سوى 2% ممن امتلكوا الكتاب. بعد مئات السنين يبقى كتاب سويغا دون حل، ولا توجد إمكانية لفك طلاسمه أو فهم معانيه، وهو واحد من ضمن كتب تاريخية قديمة على هذا المنوال التي لا يمكن تحديد الهدف من كتابتها أو الفائدة منها أو لمن يتم توجيه الكتاب. تأتي هذه الكتب من حضارات مختلفة حول العالم، وكلها تشترك في شيء واحد وهو الغموض. وأنتم يا أصدقائي، هل ترون أنفسكم قادرين على فك هذه الطلاسم؟ لا أشجعكم على هذا، فهو أمر خطير جدا. حلقتنا اليوم قد انتهت. لا تترددوا أيها الرائعون في التعليق والاشتراك في القناة. دمتم سالمين.